واحد بالتظاهر. الوقفة الاحتجاجية كانت أمام سفارة قطر لطرد السفير. يعني عشان طرد سفير قطر من مصر كان يعني رقم واحد في تصاريح المظاهرات. تعالوا نشوف ايه اللي حصل قدام سفارة قطر. احنا جايين هنا اهوت عشان نحد من التدخل السافر في مصر، وعملنا وقفه قبل كده نجحت نجاح كويس جدا في تركيا وجابت نتيجه كويسه طبعا بالضغط الشعبي، وبنحاول نساعد على قد ما نقدر ونيجي هنا اهوت بالتدخل الشعبي برضو ان احنا نعمل اي حاجه نقدر عليها. وكنت نفسي كل مصر تنزل النهارده تقف معانا. انا جايه النهارده علشان اوصل رساله لدوله قطر ان مصر لن يتعدى عليها اي حد، والقانون مصري محترم، دوله مصر محترم، مش مرحبين بيها في مصر، واي حد مش معانا بيبقى علينا، فباي باي ما يلزمناش. يجب ان يعلم جميع القطريين ان ما حدث في مصر هو اراده شعبيه خالصه ضد نظام فاشل مستبد غير مدرك الحياه السياسيه متمثله في رئيس فاشل محمد مرسي. ويجب ان يعلم ايضا ان ما حدث في مصر هو ليس انقلابا عسكري بل اراده شعبيه ضد جماعات ارهابيه متطرفه ليس هدفها الوصول الى السلطه على دم شهداء المصريين. يجب ان يرحل السفير القطري من مصر. شرطه وشعب وجيش ايد واحده، شرطه وشعب وجيش ايد واحده. اللي جاي يوصلها النهارده طرد السفير القطري من مصر، وعدم طالب بقفل قناه الجزيره اللي بتتدخل في الشؤون المصريه. لعيب لما قطر تعمل كده في مصر. مصر هي اللي بتضحي عشانكم، بتدافع عن كل حاجه وبتدافع عنكم، بتعملوا فيها كده. يبقى خليتوا اعداء الاسلام والمسلمين يعملوا فينا ايه؟ مش عايزين قطر، مش عايزين سفارة قطر ولا عايزين سفير قطر، يمشي ويبعد عننا. احنا مصر حرة ومش هيحلقوا ثورتنا ومش هيطلعوا علينا برضه، والشعب المصري مش هيسكت. الرسالة واضحة وصريحة، وهي طرد السفير القطري من مصر امام التدخل السافر لحكومة دولة قطر اللي بيتوازى مع اعلان جماعة الاخوان المحصورة بانشاء حكومة موازية في الخارج ودعم قطر ليها. وده بيتأكد من خلال كلام بتاع مجلس التعاون الخليجي ان هم بيهددوا بطرد قطر من المجلس اذا تعاونت مع الاخوان في هذا الشأن. احنا جايين تضامنا علشان نمشي السفير القطري من مصر. احنا مش عايزينه، الشعب كله مش عايزينه. في اسكندرية انطلقت حركة 7 الصبح في مسيرة في شارع أبو قير قدام مسجد يحيى تحت شعار مليونية حرائر مصر الأقوى ضمن